خير، اللهم اجعله خير. شبن النوش. وصلت على البيت، فتحت الباب شافتني وسكرت. ان شاء الله ما يكون عامل شيء انا ومالي خبر. والله ما عملت شيء. هذا مثل الولد بس يجي ابوه يطلع فيه تطليعه هيك، والله ما عملت شيء عن جد، صدقوني ما عملت شيء. تعالوا نشوف. هي مثل البسة لا تكون تخبي تحت السيارة. بسلامة قولا من رب الرحيم. شو حياتي؟ شو عمري؟ شو هذا على انفك؟ ليش مبين؟ ها؟ شو في؟ انا ما عم شوف، فكرت انتي اسود، ما ادري ليش مبين علي لونه اسود. على ما عاكس الضوء. حماتي اللي انت حياتي قربانكي. شو هاي؟ شو تحمم؟ طيب وين وين عمي الريتش؟ راح يعمل سندويشة قبل الماتش. قبل الماتش لسه ما بلش مو؟ هلا مين اول ماتش هلا؟ مين بده يلعب؟ امبارح انعزلوا قعدوا هنيك، قعدوا يحضروا. ما عجبتني هالقعدة بالغرفة، لا ما في هيك نقعد. عمي عامل له صفقة مرتبة مبين علي ما علي. ايش عمي؟ مليون دولار، مليونين شاد. الحمد لله يا عمي. الحمد لله على الصحة، كله على الصحة والعافية. فهمت علي شلون؟ كله منيح يا عمي. ايش عم تاكل؟ بدي اسوي لي سندويشة مشتهية والله. ايش السندويشة زعتر بري يا الله؟ لا هذا زعتر بري لعم عم عجبني وبندورة. هلا بظبط لك وحده معي يا عمي. والله فهمت علي شلون؟ انا المشكلة موقف الخبز. يا عمي انت خلي مخي بالخبز. موقف العجين، انا فهمت علي شلون واصل. تضرب الاخضر واليابس بتخلي موقف العجين. تفلت مخي بس. هلا كان رايق، نزعنا له مزاجه. ها شوفي مين هلا، مين هلا؟ بظن هلا فرنسا. شو؟ لا مو هلا، في عندك العراق بعد ساعتين. بعد ساعتين. بعد ساعتين مين في كمان؟ في لسه في عندك مو لحظة لحظة، الجزائر. شوفي لي الجزائر يا ساتر، الساعة 1 صباحا 17 بكرة هاي. شلون؟ ايه ايش اليوم؟ الساعة بعد 5 ساعات. الأردن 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 الصبح وينها؟ النمسا ضد أردن. يا يا ب 17 الساعة 4 الصبح بدها تبلش الأردن، بتطلع الساعة 4 الساعة 6 الصبح بدنا نضل فايقين يا الله. توقيت امريكا يا اخي، ما حبينا كاس العالم، هذا التوقيت ما منيح اخي. خرب بيوت العالم. خرب بيوتنا يا الله، العالم ما بقى تطلع على الشغل. نسوانهم بدها تطلقوا العالم. عمي العراق الصبح ايمت انا العراق فيكم تحضروها اليوم الساعة 2، الساعة 2 بالليل. بلكي نضرب باتشا عراقية بكرة عمي. العراق والنرويج. العراق والنرويج، العراق ضد امي. ايه بكرة خلص هيك ضد امي، بدي اشجعكم ضد امي، انا ضد امي العراق. بعد التعزيل الراحة النفسية تأتي بعد الحمام والرواحة التهفف عن جد. يا ويلي من امتى بدي اتحمم؟ لما كان بدي اتحمم ريتشو اجى لينام، قلت يلا وقعد مع الاولاد بعدين بس يفيق يعني شو اسمه انا بقوم انه اتحمم. المهم ما معقول كمية الكومنتات على موضوع انه ننوش كل ما الله حشطلع على السيبة، ننوش كل ما الله قلبي راح وقف انت واقفة على السيبة. I love you, I love you. انا بتفهم خوفكم، بتفهم انه انتو يعني انه خايفين علي، انه لا سمح الله ممكن بلحظة الواحد يوقع. بعرف هذا الشيء، بس انا كثير حتى بنتبه على موضوع السلم من قبل، يعني بحمل وبدون حمل أنا على طول بطلع كنت على السلم، كان بالمطبخ. يعني في ناس يمكن جداد متابعيني، بس اللي متابعني زمان واللي بيحضرني كان بقناتي، كان بطني هيك قدامي بسند، رحت ليفت شبابيك وليفت مطبخ بكامل لوحدي، يعني عادي. العكس انا ضد انه الحمل يعني انه بالمرة كمان انه ما تتحرك، والله عن جد الحركة بركز راسي. هلا شوفوا كمان نحكي بشغلة كتير مهمة، انه حسب كل جسم وكل جسم عنده قدرة تحمل، وكل جسم يعني ما ضروري إذا أنا مثلا إنه منيحة وقمت أشتغل وكذا، ممكن غيري ما يتحمل لرواح التنظيف، للشغل، للشيل، للحط. ما بالكم أنا اليوم شوي صغيرة بلا بهدل، شوي صغيرة كنت تعبانة، بس أنا كنت عم فش خلقي بالشغل عن جد، يعني بدي شيء أتفشش فيه بالآخر يعني. فطلع الشغل قدامي، كان هلا نصلي منيح، ما عملت التعزيل لأنه التعزيلات اللي أنا بحبهم، يعني عملت يوم حمامي وحمام مريم والغرفة وهيك، واليوم شوي حمام سند على الخفيف يعني، بس رتبت الشغلات. طلعت عندي صوت ليف لنشيك بكرة على التنظيف. تمام. فهلا أنا بعد الحمام نحط المرطب والسيروم، كأنه في أثر كحلة، شو مو كحلة، أثر مسكرة صغيرة تحت العين دقيقة شوي. هلا بنيم ولادي لأنه تنكي عم تحمم بروكسي، خلصت يعني، بس عم تنشف له، ضل شوي ل5 دقايق وحاجته يعني نشف منيح. شوفوا عملت بالغسول يعني بضل أثر كثير بسيط من المسكرة اللي أنا بحطها، كثير بسيط، بس بحب هيك مسح بالاحتياط يعني. المهم عبالي بعد ما نيم الأولاد أحضر شي فيلم كوري أنا وماما، لأنه بصراحة أنا داخلي من المباراة ماني كتير بالمباراة صراحة، يعني كيف حضرت كأس العرب ما بعرف، كان جاي مزاجي، هلا مو جاي مزاجي بصراحة، فلهذا السبب هلا بنيم الأولاد وبعدها نعمل كاستين متة وبطلع أنا وماما نحضر يا بالسينما يا هون فوق، أو لا عند ماما ما حبيت قعدة ال TV، يعني أنا قاعدة على التخت ما فهمت إنه أقعد هون أريح، أمي بتشطح بالتخت وبتحضر، عرفتوا؟ هيك راحة نفسية بعد. ها عيون ماما، يلا جاي أنا نايمتهم يا عمري. ماما ها عيون. شو براسك؟ ميكي ماوس. ماما سيكا. ماما جاي جاي جاي، اهدوا اهدوا، كترت دي حتى وقت ما في صبر. رح شيله بايدي هيك حتى ما بيصير نحط منه لهالدرجة، بس خلص اللي اجى على ايدي رح شيله. جوهرتي صرلي زمان ما حطيت معك البارفان. تعي حبيبتي نحط منك هيك ونكون خلصنا. يلا نروح ننيم الأولاد وبعدها نحضر المتة. يا عمري أنا صار وقت النوم. إيه. أنت حبيتي اليوم ترتيبات غرفتك إيه. والتنظيف. شوفي أنت هلا يعني كبيرة شوي، بس تكبري كمان شوي بتصيري أنت تنظفي غرفتك وترتبي وكل شيء. لأنه ليش؟ لأنه نحن البنات نحب الترتيب والتنظيف وبنرتب غرفنا وكل شيء، ما بنخلي حدا يرتب لنا الغرفة. هلا مو انت عم ترتبي تختك؟ شفتي شلون؟ يعني انت كبيرة شوي، بس تكبري شوي بتصيري تنظفي حمامك وتمسحي الأرض. انك انت كتير شطورة. ما في good night لعيلتنا الحلوة؟ Good night. وين البوسة؟ سنة. شو بوسة نور؟ بلشنا حجج ها؟ Good night good night good night وما نبلش حجج، okay؟ Okay. Tomorrow teacher coming. Again? Yeah. No. بلا teacher. Teacher. Yeah. مو حكيتي معها على التليفون وقلت لك بكره جاي؟ حكيت معها. ايه قلتي شو قلتي؟ قلت لها see you tomorrow. إيه. ايه وين المشكلة يعني؟ بدنا ننام يعني خلص، مشان بكره نستقبل ال miss. يلا good night مامي. Night.